عسلامة الناس الكل. عسلامة. مرحبا بكم في الشين يوتيوب متاعنا. هذه أول فيديو نعملوها وقررنا اللي نخصوها الأنوتور اللي احنا زوز نحبوه برشا. لوتور هذايا عنده دي بيست سيلر انترناسيونال، الكتب متاعو ترجموا لبرشا لغات واخذ بوكو دو بري. دونك اليوم باش نحكيو على دوناتو كاريزي اللي هو لوتور دو ثريلر ايطاليان لو بلو لو او موند. احنا مش باش نحكيو على كتبات كاريزي الكل، بلوتو باش نحكيو على اون سيري اللي قريناها احنا زوز، اللي هي لا سيري دو ميلا فاسكيز، وفيها 4 كتب نورمالمون. فما لو تروازيام توم يتحسب و... وامل باش تبدا تحكينا على لو بروميير توم. لو توم 1 دون لا سيري ميلا فاسكيز اسمه لو شوشوتور، وهو زاد اول كتاب كتبه كاريزي. الكتاب هذايا سوفوكاليز على لي توور اون سيري، وهذه معناها نفهموها اكثر من الفات اللي كاريزي عمل اون تيز على ان توور اون سيري معروف في ايطاليا اسمه لويجي كياتي. وفي الكتاب هذايا كاريزي سي انسبيري من لو مود اوبيراتوار نتاع لو توور اون سيري اللي هو خدم عليه التيز نتاعو. دونك باش نحكي لكم شويه على الكتاب، على شنو يحكي من غير سبويلرز. الكتاب يبدا من الاول par la découverte de 5 bras gauche de petites filles dans des fosses où ces petites filles هما sont portées disparues. Donc كونوا un groupe de détectives dirigé par le criminologue Goran Gavila. بعد الحكاية elle se complique أكثر par la découverte d'un 6e bras وهو appartient à une fille vivante. هما استدعوا ميلا فاسكيز باش تجي تخدم معاهم في الجروب هذا، على خاطر هي شيز ذا بيست في الدومين هذا، وهي خدمت برشا على لي كا ديسبارو. فوالا هذايا معناها اون جينيرال الكتاب على شنو يحكي، على خاطر انا جو تروف اللي bon c'est un peu difficile de parler des thrillers en général خاطر كل ديتاي معناها ينجم يحرق، وسورتو الكتب متاع كاريزي. بالنسبه لي انا كاريزي هو الماتر دي تويست، على خاطر تبدا تقرا انت من الاول، تكون فكره على الحكايه كيفاش صايره على لي بيرسوناج، وبعد تكتشف اللي انت ما فاهم شيء معناها، راو اللي فهمته الكل ولا بلوتو اللي توقعته معناها راو ماهوش صحيح. يا با ان سول تويست في الكتاب، معناها تنجم تقول لي 100 باج معناها الاخرانيين معناها ديكلاك بالحق. تبدا معناها كل تويست ورا خوه، وما فما حتى كلمه، ما فما حتى باج في الكتاب اللي ماهيش في بلاصتها. تو سامبلومون ما تنجمش تسيبو كي تبدا تقرا فيه. وبيان سور معناها الاخر كلمه في الابيلوج فما التويست معناها فينال اللي هو بريث تيكينج. معناها انا بالحق كي نقرا فيه ليبيلوج نتاع بالرسمي جايو دي بالبيتاسيون، مش لعب. في الكتاب هذايا تعلمت برشا حاجات، على خاطر يظهر فيه برشا لو كوتي معناها تكنيك نتاع كاريزي والنولج نتاعو، على خاطر هو سي ان سبيسياليست، هو لي جوريست دو فورماسيون و il s'est spécialisé في الكريمينولوجي والسيونس دو كومبورتمون. دونك الكتاب هذا يعطيك فكره معناها على لي زانكيت، يعطيك فكره على لي تيب دو سيريال كيلرز، واللي انا كنت من الاول ماشي في بالي معناها ما فماش اون كلاسيفيكاسيون، ولا ما فماش معناها بوكو تيب. باغ كونطخ في الكتاب هذا اكتشفت بيان سور اللي انا غلطه، بس ديكوفرير كل تيب دو توور ان سيري تحكي عليه في الكتاب هذا. لو شوشوتور بالنسبه لي انا في بارتي من مي ميور ليكتور معناها en général، و سيتي معناها سبيكتاكولير كي قريته، وكنت بون كي بديت نقرا فيه I was expecting something good، على خاطر اي عبد قراه من الانتوراج نتاعي عجبه على الاخر، ولو ليفر était recommandé معناها par plusieurs personnes. اما الحق ما كنتش متوقعه this good معناها. دونك فوالا جو فو ليس توا مع درة تحكي لكم على توم 2 نتاع لا سيري ميلا فاسكيز. باش نحكي لكم على لو توم 2 دو لا سيري ميلا فاسكيز اللي هو ليكورشي. دونك نبدا نحكي لكم على لانتريك. après 7 ans
de l'enquête du chuchoteur. Euh, Mila Vasquez, elle travaille au LAMP, elle cherche des disparus. Et cette fois, les disparus, ils réapparaissent. ما نعرفوش منين ما نعرفوش علاش. المفيد فما حاجة خلتهم ils réapparaissent والمرة هذيا ils se sont transformés en assassins. Donc on découvre des horreurs, des crimes. اما ما نعرفوش شنو هو الحاجة اللي تجمعهم مع بعضهم ولا شكون اللي يجمع لي كريم هذوما مع بعضهم. قبل ما نحكي لكم علاش لي كورشي هو مون توم بريفيري دو لا سيري، باش نحكي لكم على لا نوت دو لوتور في الاخر. يقول اللي l'idée d'écrire un livre sur les disparus avec une enquête que Mila Vasquez en particulier mène قاعدة تدور في مخه عندها مدة. و après la publication تاع Le Chuchoteur, il a reçu un mail de la part d'un anonyme اللي يقول اللي هو il fait partie des personnes disparues. معناها il a effacé toute une existence, toute une vie précédente. Il mène une seconde vie avec tout un nouveau cercle de relations. En fait, donc, toute une correspondance a été menée. قالوا فيها le disparu avait les instructions كيفاش معناها يعمل كيفاش تعمل une personne باش elle efface sa vie. Donc وقتها جات l'idée tout twisted نتاع دوناتو كاريدزي pour vivre une expérience très twisted زادا باش يكتب لنا un livre tout twisted اللي هو il a décidé de disparaître هو زادا وباش يعيش cette expérience. Donc وهو يقول في la note toutefois j'ai découvert que disparaître n'est pas toujours une libération. Au départ, l'obscurité nous apaise, puis elle nous capture, enfin elle ne nous relâche que sous certaines conditions. Donc نفهموا علاش toute cette obscurité في الكتاب منين جات. نفهموا علاش الكتاب il est beaucoup plus crédible معناها. وبما انه الكتاب il est très sombre, donc il était mon livre préféré de la série. En plus les personnages لهنا ils sont beaucoup plus complexes, ils sont toujours en nuances de gris. اما on les comprend اكثر لهنا نفهموا علاش هما عملوا ces horreurs هذوما. وانا personnellement malgré les horreurs qu'ils ont fait انا نقعد معناها ديما je compatis avec eux. الحاجة الأخرى ميلا فاسكيز حبيبتي ميلا فاسكيز اللي هي موجودة في لي بيرسوناج دو ميلا فاسكيز اللي أنا نحبه برشا. سي ديفلوبي أكثر في لو توم هذايا. فما une nouvelle relation très particulière ما بين ميلا فاسكيز et un autre personnage اللي il apparaît في la fin du chuchoteur. Cette relation est magnifique, tordue mais magnifique. اللي تعجبني في l'écorché هي حاجة اسمها l'hypothèse du mal, les réflexions sur le mal. Ces réflexions نلقاوهم زادة في le chuchoteur أما في l'écorché elles sont beaucoup plus cohérentes, surtout مع بيريش هذايا qui est un expert en anthropologie. تفهم أكثر la psyché humaine, le côté sombre de la psyché humaine, bien sûr, et bien sûr les twists بتاع دوناتو كاريزي كالعادة كلهم معناها كفوف. et surtout le twist final في الكتاب هذا il était très pervers, il était magnifique. شنو نقول معناها la fin m'a hanté personnellement برشا ايامات بعد ما كملت الكتاب. بالحق خلتني ديما نخزر للعباد ونبدا ماشيه في الطريق ونخزر للعباد ونقول زعما هذا شنو هي حكايته، زعما ماهوش un disparu, ماهوش un criminel هكاكا. لي كروشي قراوه. امل تحكينا على لو توم 3 باهي. قبل ما نحكي على التروازيام توم نتاع لا سيري ميلا فاسكيز حبيت نقول حاجه على الكتب اون جينيرال اللي راهو نجموا تقراوهم دون مانيير انديبوندونت، خاطر كل كتاب يحكي على اون تيماتيك ديفيرونت. اما انا معناها ودرا زاده كيف ننصحوا باش انه تقراوهم من الاول ابارتير من لو شوشوتور، على خاطر صح تنجموا تفهموا الكتاب كي تقراوه.
اما الديفلوبمون دي بيرسوناج البسيكولوجي نتاعهم ما تنجموا تفهموهم بالكدا كان كي تشوفوا الديفلوبمون نتاعهم من الكتاب الاول. دونك فوالا هذه سيتي جوست ان بتي مو. نرجعوا للتوم 3. توم 3 هو ليغاري، وهو فيها حكاية معناها ديفيرونت اللي هو يحكي على هذه طفلة اختفت من اللي هي عمرها 13 سنة، وعائلتها معناها بيان سور لوجوا عليها وكل، لما بعد معناها كلكو زاني فقدوا الأمل. بعد بريسك 20 سنة وإلا أكثر، ما نتفكرش لو نومبر اكزاكت، أما برشا عوام معناها ان توكا. عاودت ظهرت وهي ما تتفكر حتى شيء، وحالتها معناها تعبة برشا. ومن وقتها باش تبدا لونكيت على الانسان معناها هذايا اللي اختفها واحتجزها بوندون معناها توت سيزاني. الكتاب هذايا بيرسونيلمون معناها انا عنده ان افي سبيسيال عليا انا، خاطرو خوفني معناها بالحق. الاتموسفير نتاع الكتاب اي تري سومبر، تري سوفوكونت، معناها كي تبدا تقرا فيه تحس روحك اغتصت في اون اوتر ديمونسيون، وكأني معناها ما فما حد شيء بحذاك، الدنيا تظلام، نبدا نقرا فيه وقلبي مقبوض معناها. ويمكن فما لو فات اللي فيه حاجه اللي انا بيرسونيلمون نخاف منها، اللي هي الحاجات اللي يبداو معناها كيفاش نقولوا تشايلدش، ولا ما نعرفش دي جوي، ولا كيما بانيز معناها كيما في الكتاب هذا، اللي هما حاجات معناها ديما مربوطين في مخاخنا باللعب واحنا صغار، واللي هما they are cute. وقت اللي تاخذهم وتحطهم dans un contexte sombre و sanglant معناها انا عندها معناها انا في ياسر خايب عليا. الكتاب هذايا معناها كيما اللي سبقوه معناها في التويست تاع بالحق لفا it's a complete mind fuck. مستحيل انا ما نعرف حتى انسان جوسكا ماتنو اللي قرا لي غاري وقال لي انا طلعت الحكايه والا حتى شكيت فيها شويه معناها كيفاش باش توفى. انا بيرسونيلمون جمله تصدمت معناها بالفام تاعو. اللي عجبتني في لي غاري ولي كورشي زاده اللي تحس كاريزي خرج من الكاب نتاع السبيسياليست اللي تنجم تقول هكا يعطي فيه شويه دروس في الكتاب، ولا اختص اكثر معناها في الكوتي سامبر نتاع لي بيرسوناج، وهذاك اللي خلى الكتب نتاعو معناها l'atmosphère نتاعهم plus suffocante à partir من les corchets. ولي بيرسوناج في لي غاري والا بون حتى الكل معناها نجم تقول اون جينيرال في السيري. الحاجه اللي هي زاد عجبتني برشا اللي ميم سي هما دي بيرسوناج برينسيبو، اما ما فماش كل نوسيون تاع التيبيكال هيرو، سوبر انتيليجون ما يخفى عليه شيء ما يغلطش ما لا بالعكس. they are dark, they are twisted, they are broken، ومام حتى corrompu. يعني في لي غاري مثلا باغ اكزومبل البيرسوناج برينسيبال il est mourant معناها بون هذا ما تسماش حرقت لكم خاطر هي في اول الكتاب. سور دو لي غاري ما كانت تو سامبلومون مانيفيك، ما حسيتش اللي النيفو طاح ولا فما اون ديفيرونس، بالعكس حسيت كاريزي ولا متمكن اكثر من اللي يكتب فيه. دونك بيان سور معناها ننصحكم باش انكم تقراوه وتقراو السيري الكل. وتوا كالعاده نخليكم مع درة باش تكمل لكم باش تكمل تحكي لكم على الكاتريام توم. دونك نحكي لكم توا على لو كاتريام توم اللي هو لو جو دو شوشوتور، اللي احنا زاده معناش اون كوبي فيزيك، دونك تحبوا تشريو لنا كوبي فيزيك يعطيكم الصحه. نحكي لكم على الانتريك. فما في ليله من الليالي الماطره حصلوا فما اون نوي اللي فيها برشا ديزوراج. لا بوليس a reçu un appel de secours de la part d'une femme اللي قالت اللي فما انوم اللي لابس هكا كابوش il était bizarre معناها قدام دارهم. بما انه الطقس كان ياسر خايب البوليسيه ما نجموا يوصلوا كامل غدوه الصباح،
كي وصلوا من الغدوة الصباح لقاو فما برشا دم في الدار، ومعناها البيوت الكلهم براتيكمون فيهم دم، اما لي كور نتاع لا فامي نتاع لي بارون و لي زانفون ما فماش. دونك لا police a prétendu que cet incident était l'œuvre d'un chuchoteur. Donc بما انه فما un chuchoteur في الحكايه اكيد باش يعيطوا لميلا فاسكيز اللي هي elle va mener une enquête très particulière. دونك مش باش نزيد نحكي لكم اكثر على الحكايه، توا باش نحكي لكم على mon avis. Au cours de ma lecture زاده j'avais un sentiment mitigé. من الاول في بالي على خاطرني انا ما عجبنيش الكتاب، و بيسك انا جو سوي تري سوبجيكتيف مع كاريزي دونك ما حبيتش نستعرف ما بيناتي وما بين روحي اللي هو ما عجبنيش. اما من بعد ابري اون سكوند ريفليكسيون اكتشفت اللي ان فيت برشا حاجات في الكتاب عجبتني، اما على غير العاده فما دي بوين فيبل في الكتاب هذا. بيسك برسمي لي توم اللي قبل كلهم معناها ils étaient juste parfaits. شنو الحاجات اللي عجبتني في الكتاب؟ premièrement كالعادة معناها إذا كان عندك un reading slump معناها سي كاريزي معناها كي تسوف سي غارانتي. كان شديت كتاب نتاع كاريزي وبديت تقرا فيه عارف راك ماكش باش تنجم تصايبه. الحاجة الأخرى اللي ميلا فاسكيز اللي احنا كل مرة معناها نكتشفوا ان كوتي فيها هي في ان توم ولا دي كوتي فيها هي on découvre encore plus le personnage هذايا on découvre encore plus on découvre un côté اللي ما نحبش نحرق لكم ونحكي عليه ياسر، اما en rapport avec la relation مع le personnage اللي حكيت لكم عليه قبيلي. فما زاد دي باساج اللي هما مانيفيك اللي دي باساج ديسكريبتيف هما qui sont presque cinématographiques اللي من كثرة ما لا ديسكريبسيون ياسر قوية. مثلا هما مشاو اون فيزيت الحبس كيفاش il décrit le bâtiment وكيفاش هما كيفاش داخلين ولي كولوار والكل تحس روحك يتصدى عليك نفس معناها. فما زاد ان بيرسوناج اللي هو ياسر يخوف ياسر محلاه اما ياسر يخوف اللي هو براتيكمون نادي كان سول مو في الكتاب ويخوف اسمه انيغما لازمكم تعرفوه. الحاجة الأخرى اللي عجبتني هي ديما لي ديالوج انتر لي بيرسوناج ياسر محلاهم معناها، وسورتو لي ديالوج المره هذيا اللي ما بينات ميلا و ان اوتر بيرسوناج سور اون تيماتيك اللي تخوفني ياسر بيرسونيلمون اللي هي لو دارك ويب و لو مال الانترنت. والانترنت هذيا اللي est devenu كيما une éponge اللي qui absorbe le mal. اما après tout l'internet معناها elle fait partie de ce monde وحبينا ولا كرهنا معناها ساعات ليبونج هذيا معناها elle absorbe beaucoup تولي تقطر علينا، وهذايا اللي يخرج لنا في الدنيا لي كريم ولي زورور معناها نتاع العباد. وديما تجيني معناها في مخي اذا كان يولي ما فماش انترنت لو مال هذا الكل كيفاش باش يخرج لنا معناها حاسيلو ما نحبش نخمم فيها الحكايه هذه خاطر برسمي معناها كل ما يولي عندي دي بالبيتاسيون. باهي سينو هذوما الحاجات اللي عجبوني. الحاجات اللي ما عجبونيش هي حاجه برك اللي هي لي تويست. ما فماش دي تويست لهنا وكاريزي معناها سي لو ميتر دو تويست كيما قالت امل. حتى لو تويست فينال سيتي با ان فري تويست معناها كلي تقرا تقول اوكي باهي. ان فيت حسيت اللي هو كتاب ان فان سيرفيس شويه معناها نتاع فما ان شوشوتور فما ميلا فاسكيز اللي يحبوها الناس الكل ومنهم انا اللي نعشقها ميلا فاسكيز. فما كالعاده معناها سور لا كوفرتور فما ان فيزاج ان بورسلين. اما ان فيت لا روسيت ماجيك نتاع كاريزي ماهيش هذيا معناها لا روسيت ماجيك نتاع كاريزي هي لونكيت في حد ذاتها كيفاش إلا كونستروي كيفاش تقولش عليها ان لابيرانت اللي كل مره هكا يظهر لنا اون بارتي وفي الاخر بالكل يكمل لو بوزل هذايا وتفهم انت الحكايه وتفهم الانتريغ وتفهم كل شيء معناها.
malheureusement l'enquête لهنا elle était هكا très simple elle était comme une ligne droite و ما مش باش نقول اللي j'étais déçue أما وقت اللي تبدا تستنى عندك high expectations معناها من عند كاريزي دونك فوالا معناها أما وقت اللي تقارنوا مع d'autres thrillers ce livre est magnifique اقراوه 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 اقراو toute la série وإذا كان عندكم الشوشوتور مدوه توا وابدوا اقراوه. مي دونك وصلنا للفام تاع الفيديو نتاعنا جيسبر اللي عجبتكم. قولوا لنا كيسكو vous en pensez من بعد après tout c'est notre première expérience سي علينا أمان. دونك رايكم يهمنا برشا. keep reading books واعملوا جو have fun وفوالا bonne nuit.